أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يقعد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يقعد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يقعد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يقعد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يقعد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن يقعد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون